على اشرف الخلق الله وعلى اله وصحبه. ان شاء الله اليوم غادي نتحدثوا على البوندو ديود، وقبل ما ولا البوندو دو غودريسمون. قبل ما نتحدثوا على البوندو دو غودريسمون نتحدثوا ضروري على الديود. ما معنى ديود؟ ديود عندنا واحد تسمى عندنا واحد سيركوي سومي كونديكتور تتكون من الانود ومن الكاثود. يعني باش يدوز لنا الكورون من الانود للكاثود، حيت نورمالمون شنو هي ديود بحال شي خيط، بحال شي كونديكتور، يا اما بلوكون يا اما بلوكي يا اما باسون. يعني فوقاش تكون باسون الا كانت 0.7، كانت بلوكون قل من 0.7 الى قل بزاف من 0.7 تتكون بلوكي على حساب. المهم هاد الديود هادي غيالمون تكون دايره بحال هكا، فيها انود فيها الكاثود وفيها واحد جونكسيون بي او ان. فوقاش تنقولوا عندنا واحد الكورون داز، خصو يكون عندنا دي شروط او دي كونديسيون باش يدوز هذا الكورون من الانود للكاثود. خصو يكون عندنا واحد ما يسمى واحد لا كومباك، ولا يكون عندنا واحد كومباك ما بين لا جونكسيون بي او ان. يعني يكون عندنا واحد الالتقاء ما بين الجونكسيون بي، هاد الجونكسيون بي او ان خصو يكون بيناتهم واحد الالتقاء، يعني خصهم يتلاقاو بجوج. الا تلاقاو لنا هاد الجونكسيون بي ان غيتكريا لنا واحد لي زيليكترون. هاد لي زيليكترون الا تكرياو لنا لي زيليكترون يكون عندنا واحد الكورون. هادشي بحال تقريبا بحال الضوء تنقولوا حنا، فهمتي؟ دوز لنا واحد الكورون في كونديكتور، الا تكريا لنا دي زيليكترون، فهمتيني؟ انا تندير غير تنحاول ندير لكم هاد تنحاول ندير الشراكه بين هادشي باش شويه تفهموا ما معنى فاش يتكريا لنا هاد الكورون، حيت تتكريا لنا دي زيليكترون. وهادشي كامل الدور ديال هادشي كامل هو لو بي ان. وهادو بي ان منين تنجيبو هادو بي ان، منين كيفاش شنو منين تصنع هادشي؟ من السيليسيوم، واحد المعدن سميتو السيليسيوم عنده واحد طونسيون باش دوز لينا الكورون. وعندنا ما يسمى بالجيرمانيوم. عندنا جوج حوايج، ولكن لا بليبار تنخدموا بلو السيليسيوم. هما اللي تيخدموا به بزاف ديال الشركات اللي تيديروا لنا هادشي ديال لي سيركوي انتغري ولي ترانزستور لي ديود، كلشي تيخدم لينا بالسيليسيوم. وتنقولوا ان هاد لو بي ان عندها واحد الدور كبير، ولا هاد لو ديود عندها واحد الدور كبير بزاف في الصناعه ديال الصناعه الالكترونيكيه، عندها دور كبير بزاف. علاش؟ هي لا باز ديال الالكترونيك. تنخدموا من خلالها عرفنا بزاف ديال لي سيركوي اللي كانوا بحال الترانزستور والتريستور، السيركوي انتغري الى غير ذلك، بزاف ديال لي سيركوي الكترونيك. من بين هاد فين تنشوفوا هاد لي ديود الاستعمال بزاف، تنشوفوه مثلا في الانرجي غونوفلابل، مثلا في لي بانو سولير، بهاد لي فوتو ما يسمى بالفوتوفولتايك. هاد الفوتوفولتايك قلنا الانرجي غونوفلابل، يعني الطاقه متجدده. يعني هذاك الانرجي تسمى الانرجي سولير، هذيك الطاقه الشمسيه تنستغلوا هذيك الطاقه الشمسيه تنردوها لطاقه من الانرجي سولير، تولي عندنا انرجي الكتريك. وشكون اللي تيردينا هاد الانرجي سولير الانرجي الكتريك؟ سمي الفوتوفولتايك. وهاد الفوتوفولتايك ملي تيتكونوا لنا لي زونسومبل ديال لي ديود. هذه من بين الاستعمالات ديال لي ديود. عندنا بزاف ديال الاستعمالات ديال الديود اللي تنخدموا بهم عاوتاني. تخدموا مثلا في هاد لي ديود مثلا عاوتاني في لي فارياتور دو فيتيس كورون كونتيني. علاش؟ تيكون عندنا هاد لي فارياتور دو كونتيني تيكون فيهم تنعرفوا كون كونتيني. علاش؟ مثلا تخدموا بهم مثلا في لي زاتولي مثلا اللي تيبغوا يديروا لي زيسي داخل، تنخدموا بهم في لي فارياتور دو كون كونتيني باش نديماري واحد الموتور كون كونتيني. تنخدموا بهاد لي فارياتور دو كون كونتيني كيخدموا بالكور كونتيني. تعرفوا ان لي سيكتور تيكون فيهم تريفاز، تيكونوا فيهم مونوفازي ولا تريفازي، ولا تخدموا بهم اكثريه مونوفازي. تخدموا بهم بالمونوفازي فقط. علاش؟ تنعرفوا ان الكور كونتيني تيكون بليس او موان فقط، نخدموا بالمونوفازي. عندنا واحد لو بوندو ديود اللي تيكون بويسون. علاش؟ حيت لي ديود تيختلفوا، ما تخدموش بالديود. كل ديود عندها الاستعمالات ديالها. كاين الديود تكون صغيره، كاين الديود تكون ديال الحديد تكون كبيره. هذوك كل ديود عندها الاستعمالات ديالها. ما نخدموش بكل شيء بحال.
الا كنا نخدموا مثلا في الفارياتور دو فيتيس الى حلينا شي فارياتور دو فيتيس نلقاو لي بون دو ديود نلقاوهم كبار بزاف. علاش؟ حيت لا بويسونس ولو كورون اللي تدوز في هذاك لو بون تكون كبيره بزاف. تنعرفوا ان لو بون دو ديود ولا لو ديود تنعرفوا على حسب لو كورون. كل ديود على حده عندها الكورون تنخدموا به. المهم تتكون فيها هذيك لو بون دو ديود قلنا تتكون فيها بحال هكا هذه زالتيرنونس. هذيك لو بون تكون دايره بحال هكا تكون فيها الموان البليس. تندخلوا ديك السيكتور تندخلوه هنا في هذه لي زالتيرنونس والبليس والموان تديوه لي فارياتور الفارياتور دو فيتيس باش نديماريو واحد الموتور كورون كونتينيو. حنا عندنا الدرس ديالنا اليوم ان شاء الله. انا درت لكم هاد شويه هاد المقدمه ما معنى بعد لو ديود هاد الاستعمالات ديالها. قلنا الدرس ديالنا اليوم ان شاء الله هو لو بون مونوفازي. لو بون مونوفازي كيفاش الخدمه ديالو فوالا كيفاش نركبوا بعدا الا كان عندنا لي ديود. الا بغينا نخدموا غير حنا عندنا باش نديروا عفوا بون مونوفازي خصنا يكون عندنا 4 ديال لي ديود فقط باش يكون عندنا بون مونوفازي. غنشدوه غنكتبوا على هذا الشكل غنديروا فوالا ان ديود فوالا ان ديود فوالا ان ديود فوالا ان ديود. عندنا 4 ديال لي ديود تنديروهم على هذا الشكل هذا. تنديروا الكاثود مع الكاثود مع الكاثود هو البلوس. هاد البلوس تيمشي لنا البلوس ديال الكوندونساتور. الموان يعني الانود هاد الكاثود هو الموان نقولوا حنايا كاثود يدي لنا البلوس ديال الكوندونساتور. الانود حنا قلنا هذا هو انود. الانود ديال هاد لي ديود تيدي لنا الموان ديال الكوندونساتور. وما تبقى يعني هاد الشيء اللي تيبقى لنا هنا مثلا ديال الانود والكاثود ديال هذا تيمشي لنا للسيكتور. وكذلك بالنسبه لهاد الديود تيمشي لنا للسيكتور مثلا ديال 220 فولت مثلا. غير مثلا بغيت نعطيكم نوريكم مثلا الديود. ها فوالا لو ديود عندنا الانواع ديال الديود مثلا هاد الشيء. هاد لي ديود هادو هما لي ديود اللي تيكونوا فابل الكورون ديالهم صغير بزاف تنخدموا بهم شي حاجه صغيره. كذلك بالنسبه لهاد لي ديود تخدموا بهم غير في فوالا هاد لي زالتيرنونس اللي دويت لكم عليهم قبيله. نقدروا نخدموا بلاصه هاد 4 ديال لي ديود نخدموا غير بهذا البون دو ديود لي سيركوي انتيغري تكون انتيغري فيه 4 ديال لي ديود. ولا نخدموا بهاد لي ديود هادو اللي تكون فيهم نديروا فيهم 4 ديال لي ديود بحال هادو. فوالا هاد انود فوالا هاد الكاثود اللي تكون فيه هاد الدواره صغيره بالرمادي هي الكاثود. فوالا هادشي اللي كاين دابا بالنسبه لي ديود. عندنا تسمى لو دوبل التيرنونس. هذا هو ما يسمى الدوبل التيرنونس. وهذا هو من بين الاستعمالات الاخرين عاوتاني ديال لي ديود. من غير استعمالات اخرين ديال لي ديود بزاف عندها البروتيكسيون. عندها نقدروا نخدموا بلي ديود عاوتاني نقدروا ندوبلو به الطونسيون نقدروا نطريبلي به الطونسيون على حساب الديود فين غنديروا مع ديك السيركوي مع شي سيركوي الكترونيك. فوالا من بين الاستعمالات اللي عاوتاني اخرين عندنا الرودريسمون. الرودريسمون هي هاد البون هذا الى غير داك من سيركوي اخرين عاوتاني تسمى سيركوي كلاسيك. نقدروا تنخدموا بالترانسفورماتور نخدموا بالرودريسمون نخدموا بالفلتراج نخدموا بالريغولاتور ولا بسميتو بديود زينر الى غير ذلك. المهم من الرودريسمون قلنا هنايا الدور ديال الرودريسمون هو تيحول لنا هاد الطونسيون هذه تتكون التيرناتيف سينوسويدات تخرج لنا تتولي لنا في الاخر. الا درنا واحد ريغولاتور خدمنا به مثلا 0.5 ولا خدمنا بطونس اما 0.8 مثلا الا خدمنا ب 0.8 ولا ب 0.9 نقول حنا ب 0.8 ولا 0.9 على حساب الا كنا مثلا 75 0.8 ولا 75 0.9 بالنسبه لهذه ريغولاتور تعطينا في الاخر تعطينا طونسيون كونتيني. هذا هو الدور ديال البون دو رودريسمون تيحول لنا الطونسيون. ها هو غادي باش تفهموا مزيان. عندنا واحد الميبيان فيه طونسيون كومبوزي سامبل وعندنا واحد ها لو بالنسبه للطونسيون التيرناتيف طونسيون سينوسويدال. في الاول تيكون بحال هكا في السيكتور. الا دخل لنا هذا البون دو رودريسمون تيولي على هذا الشكل تيولي سيمي كونديكتور سيمي التيرنونس. تنحيدوا الدور ديال هذا البون دو ديود انه تيحيد لنا هذيك لي زالتيرنونس نيجاتيف تياليمينا لي زالتيرنونس نيجاتيف نهائيا. شكون اللي تيحول لنا هذاك الطونسيون هذيك الطونسيون سيمي التيرنونس بوزيتيف الطونسيون كونتيني ليس هو الكوندونساتور. غير هذه العمليه ديال الكوندونساتور تسمى لو فيلتراج سيتادير سيفلتري لنا هذه الطونسيون سيمي التيرنونس بوزيتيف تيحول لنا طونسيون كونتيني ليس. فوالا
باش نفهموا الا بغينا مثلا، الا كان عندنا مثلا هذا السيركوي هذا وبغينا نعرفوا هي من احسن تستعملوا هذا احسن حاجه. الانسان بلا ما يشري هذا السيركوي هذا الكومبونسو هذه تلقى لي كارت الكترون، تلقاو مثلا شي مره بوالو دايرين بوالو في لافيراي ولا تلقاهم مليوحين كاع. تقدر بنادم الا كان عنده شي فيره سوداء ولا شي حاجه يقدر يحيدهم بفيره سوداء بالبومب ولا هذه، داكشي ساهل ماشي شي حاجه، يحيدهم احسن ما يشريهم. المهم الا بغينا نعرفوا هاد البونيطه ديال هاد البون ديود اش نديرو، ولا تسمى عنده تسمى سميه اخرى سميتو بون دو كريتس، عنده بزاف ديال السميات، يا اما بون ديود ولا بون دو كريتس. الا بغينا نعرفوا انه بونيطه انه زعما بون فونكسيونمون اش نديرو، عندنا البليس وعندنا الموان وعندنا تيكونوا الوسط لي زالتيرنونس كيما شفتوا هنايا. فوالا هذه هي السيركو هذا تماما. اش نديرو مثلا الا بغينا نديرو واحد ليسي، دابا غنوري نخدمو تيوريكمون، من بعد ان شاء الله غادي نخدمو براتيكمون ان شاء الله. عندنا البليس عندنا لي زالتيرنونس، اش نديرو نديرو البليس ديال لاباراي والموان هنا غتعطينا ما يسمى بلانفيني ولا او ال، الى او ال في لاباراي ولا لانفيني. فوالا غادي نبدلو عاوتاني سميتو نديرو هنا الموان ديال لاباراي ونديرو هنا البليس وتعطينا كذلك لانفيني، تعطينا او ال. هاد الخطوه هذه سالينا منها، غنمشيو لخطوه اخرى ان شاء الله. غندير البليس ولا لي زالتيرنونس عاوتاني هنا والموان. اش غنديرو في البلاصه البليس ديال الديود غنديرو الموان ديال لاباراي، وفي بلاصه الالتيرنونس الاولى غنديرو بليس، غتعطينا واحد 0.5 حتى 0.6. المهم مزيان خدام مزيان هنا مزيان. الا مشينا لهاد الخطوه لقينا 0.5 الى غير ذلك مزيان، حتى 0.6 ماشي مشكل مزيان. ونخليو الموان هنا ونديرو بليس عاوتاني في الالتيرنونس الاخرى غتعطينا 0.5 الى غير ذلك، راه مزيان. غنمشيو للخطوه الاخرى، بلاصه الموان غندير بليس ديال لاباراي وناخذوا الموان هنا في الالتيرنونس. الا عطاتنا 0.5 الى غير ذلك راه مزيان، عندنا بونيطه راه مزيان. وناخذوا عاوتاني البليس ديال لاباراي في الموان ديال الديود، وناخذوا الموان ونديروه عاود في الالتيرنونس الاخرى. الا خرجتنا 0.5 راه مزيانه، يعني راه عندنا حنا المرحله الاولى سالينا منها وسالينا من المرحله الثانيه. غندوزو للمرحله الثالثه، شي الخوت راه ساهل ما حتى حاجه ما صعيب. نمشيو للمرحله الثالثه غنخليو البليس ديال لاباراي غنديرو مع البليس ديال الديود ديال البون دو ديود، والموان غنديروها في الالتيرنونس. غيعطينا حتى هو كذلك غيعطينا لانفيني ولا او ال في لاباراي. هادشي في لاباراي عطينا في لاباراي، وكذلك هنا غنشدو الموان وكذلك غنخليو البليس ونديرو الموان عاوتاني في الالتيرنونس عطينا نفس النتيجه. وغناخدو الموان عاوتاني هنا وغنديرو البليس في الالتيرنونس الاولى غتعطينا كذلك تعطينا لانفيني ولا او ال، وكذلك بالنسبه للبليس ديال الالتيرنونس الثانيه غتعطينا عاوتاني او ال. يعني عندنا هاد المراحل كاملين الا تزوجناهم، المرحله الاولى والمرحله الثانيه والمرحله الثالثه الا كانوا مزيانين، الا كان مزيان دونك عندنا راه عندنا البون دو ديود مزيان، ديود بونيطه. هادشي كامل فين نبغيو تنخدمو بالبارتي ديود في لاباراي. تيكون عندنا واحد لابارتي ديود تتكون دايره بحال هكا في لاباراي، تتكون دايره بحال هكا في لاباراي. هذه هي اللي تنخدمو بها في لاباراي. دابا ان شاء الله غادي نخدم لكم براتيكوم باش تفهموا مزيان ان شاء الله الاستعمال ديال بون دو ديود. سمحوا لي الخوت، هنا ما غاديش نخدم بالبارتي ديود، عندي خاسر لاباراي ما عرفتش مالها، غنخدم مع هنا عندي البارتي ديود. اما البارتي ديود الا بغيتي مثلا تفيريفي خصك ضروري تخدم بهذه، غير انا عندي شي مشاكل في لاباراي ما عرفتش مال لاباراي ما فهمتهاش. المهم انا غنبداو بخطوه الشيء اللي قلت لكم هنا غنديرو هنا كذلك براتيكمون. فوالا اش قلت انا هنا؟ قلت البليس والموان، ها البليس ها ديال لي زالتيرنونس هو هذا، هاني غنحط هنا وهنا غتعطيني لانفيني. هادشي اللي غندير دابا هنا وهنا. فوالا ها لانفيني شتو الخوت، هي وصلت لنا لانفيني. دابا اش غادي ندير عاوتاني؟ غادي نقلب كما هنايا، غندير هاد المرحله هذه هنا وهنا، غندير الموان هنا والبليس هنا ديال لاباراي. ها نتوما الخوت، ها الموان هنا ها البليس هنا فوق. شوفوا لاباراي الخوت، فوالا عطاتنا لانفيني ولا او ال كما قلت. فوالا غنمشيو للمرحله الثانيه. اش غادي ندير هنا؟ غناخذ في البليس ديال البون دو ديود غنديرو الموان ديال لاباراي هنا، غنديروه بحال هكا. هادشي اللي درت هنايا،
غندير الموا هنا وهنا بليس. انا هادشي اللي غندير هنا غتعطينا واحد البارتي ديود. فوالا الخوت، ها الموا، ها هي شوفوا الخوت تماك، فوالا 0.5 تقريبا فولت. مزيان. غنخليو الموا لا ميم، غنخليو الموا هنا وغنديرو عاوتاني هنا. فوالا ها 0.522 تقريبا فولت. مزيان. غنمشيو للمرحله الثانيه. هذه كامل تسمى المرحله الثانيه. غنمشيو للميطود البارتي 2. اش غندير؟ الموا، ها هي الموا هنا غندير بليس، غندير هنا بليس وهنا موا كذلك هنا. هادشي اللي درت هنايا، يعني الموا ديال الديود غنديرو البليس. ها هي غتعطينا الخوت الا شفنا في لاباراي غتعطينا 0.5 تقريبا شي حاجه، دونك مزيانه. وغنخليو البليس هنا، غنخليو البليس هنايا كما درت هنايا، وغندير بحال هكا وغندير كذلك في لاباري هنا. ها نتوما الخوت، شوف عطاتنا تماك 0.5. سمحوا لي عندي مع صغيره على السيركوي صغير. فوالا 0.5. مزيان. هاد المرحله الاولى والثانيه سالينا منهم مزيان. دابا عندنا راه مشينا اكثر من 80% في ليسي. دابا غنديروا البلوس ديال لاباراي، هو البلوس ديال لاباراي في البلوس ديال لاباراي بحال هكا. البلوس والموا هنا غنخليو في البلوس ديال الديود مع البلوس ديال لاباراي. هادشي اللي غنديرو دابا. غتعطينا او ال، غتعطينا او ال، غتعطينا لانفيني. فوالا هي عطاتنا لانفيني. مزيان عطاتنا لانفيني. والبلوس كذلك غنخليو البلوس، عليا ها هي عطاتنا لانفيني. مزيان ياك. دابا اش غنديرو؟ بقات لنا مرحله وحده صافي فقط نوصلوا للستاديو. عندنا الموا، غنخليو الموا ديال لاباراي مع الموا ديال الديود. سمحوا لي الدراري اللي ما كانش تبان لكم هادشي مزيان مع السيركوي صغير. ها الموا، فوالا ها الموا، ها لاباراي فيها او ال. غنمشيو للمرحله الاخيره، غنخليو الموا في الموا ديال الديود، والبليس نديرو لالتيرونس الاخرى غتعطينا كذلك لانفيني. شوف الخوت هادشي راه ساهل، نسيوني هادشي راه ساهل. خصنا بنادم شويه ركز شويه و فهمتيني، يكون الكور شويه شاد وهادشي وغيكون خير ان شاء الله. نشوفكم ان شاء الله في فيديوهات اخرى. ان شاء الله غندير فيديوهات اخرى ان شاء الله، ندوي على لي دياك التريستور الترياك ان شاء الله. غير تابوناو معايا في القناه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله. اللي ما فهمش شي واحد شي حاجه يلوح لي في كومونتير ان شاء الله ونجاوب ان شاء الله. واذا كنت انا غلط شي حاجه يمكن لكم تصحوا ليا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.